قرن يعرب سهل الوالي عدامه مخزن ما قلت ما يزول الكلام. ورد. ردات. الله الله. وش قلت؟ بادي الرج من 80,000 قامة وافطر اللي من جميع القاصام من القلب نهيضه حس صوت الحمامة غطرفت بالصوت في سوق العجام. هات القلب المعنى في كلامه وانبت غنى ما غنى الحمام يونت يتيم من عمامه ونت تصعق بها صم العظام. راتب اللي ما يروع بالمسامة فيه سن المحقبة خط الوشام مرضعه راعيه لين أضاف طعمه زايد له من وراء عامه بعام أبيض كالعظم ما فيه العلامة داخله لون الشقار بلا تمام. رفعت الصوت ياخذ من قلامه مثل خطوة قايدية يفرع لدامه. رفعت الصوت ياخذ من قلامه مثل خطوة قايدية يفرع لدامي لا نهمته فيه موصل النعامة تصطفت بشناقها والجري حامي في زمان رجم يحلي في طمامه ضف بشناق مجرب كل زام. كاسر عنقه وتسفه في خطامه مثل هيق شاف زول في المرامي كان سواد العين من قافير ثامه مستظل كثرت مها الغيام. نص اللي مبطي مني سلامه عقب قربه نوست منه العلام وثماني يوم يسفي من ثامه مثل براق تحت نو الوسام. شبع أثرا في مقاديم الجهامة شوت للناس في روس المضام. دوره بالسيد ورى من تمامه وعرفه بالهاوتا في بهلسام. ما يسم منه الخبر مدري علامه من وراء قحطان ولا صوبيامي من جنوب الشام ولا في تهامه برمه ولا وراه ابن الحرامي هو همامي يوم كل في همامه شرعتي من بد من صلى وصام. لالتهم تحل في صدري قيامه شان حلو الزاد عندي والمنام. ودنا به مير ما بيع السلام عند لد الناس وامحقهم الصام. لا جسم العود لا يدني صرام حب بعد العفن خطر بالهيام. الله. الله.